ملكت عذار الجامحات وعونها، وفجرت من عقم المعاني عيونها، رددت وجوه الشاردات أوانسا، وذللت باللفظ البليغ متونها. فلا غرو أن هز الصبا قضب الصبا، وقبل من بان العذيب غصونها، وأسكر صبا مغرما بحديثكم، وفرع من حسن الحديث شجونها، وأذكر قيسا حب ليلى وقد سرى، وحقق من طرق الجنون فنونها. وما كان ممن هزه نشوة الصبا، فكيف وقد عم المشيب شؤونها؟ ولكنها سحر البلاغة والنهى، وأنت شهاب الدين بان حصونها.